اهلا وسهلا، يصبحكم بالربح ان شاء الله والعافية، ربي يحفظكم يا الناس الطيبة. هذا ندوروا منا. صح كاين هذه ربحت اليوم، هذه ربحت ب 60 مليون 2007 38، هذه ربحت ب 60 عزيزي المشاهد. un deux moteur، خيرات ربي. صح كاين هذه 405 عطاونا 35، هذه عطاوها لنا البارح، انا طلعتها البارح ب 35 عطاوها لنا. ربي يحفظكم ان شاء الله. فيها غاز، رويدات، موتور، باطا، la suspension، لا خيرات. اها هاي نفرشها من الداخل عزيزي المشاهد، ربي يحفظكم ان شاء الله. صح السوبر 5 تبعت l'Aveo 66 مليون هذه يا مول 307 ارواح، هذه عطاونا 25. وهذه الاكسبريس بعناها، تباعت هذه وقيله normalement. يا الاخضر تبعت، يا الاخضر، يا الاخضر، يا خيثوره، الاخضر هو الوقيل. اليوم راه ناحل فيش، اروح لي شوف واش فيها موتور هذه. كاين هذه 300 2 لتر، ايه صح، السبيقه فيها شوي peinture على برا. ياه براد يمشي، شد الباب ليا. 300 سهل حبيبي، هاي وين ورا تديها نعطيها لك، معليش. شوف افتح كاب، افتح كاب، قلب قلب، لا لا قد بيك نعطيها لك. 55 في 45 وقضي صلاح. افتح افتح. سهلة يا سهلة، جديد ولاتر، خيرات ربي. السبيقه فيها الاخضر الاكسبريس بعتوها. شحال بعتوها الاكسبريس؟ شحال؟ ايه الله يسلمك. صح سكر خلاص، سكر سكر. ذاك وراها ذاك يخرج يا حبيبي ضرب. هذه البيع تاعها ب 55، هذه ب 28 صح. السنك هذه تاع من؟ ايه سامبول صح. اصبر نوريكم الميكان بعد. كلاسيك سامبول كلاسيك هذيك برا. ايه البيع. ايه شاطينكم فيها؟ تاع مولاها برا. راح مولاها برا. ايه معليش الله يحفظك حبيبي. مريقله شوفوا لك كاش حاجة روح ليه. ثاني استنى في واحد باش يجيب لي قلت لك على السامبول هذيك. شوف هذيك من بعد سهل، شوفها شوفها وروح. عندي كلاسيك اشوفها، لا قد بيك هذيك صح، ما كاش عندي كلاسيك صح. كاين هذه، كاين هذه خيرات ربي الله يبارك. ثاني الموتور معاود، فيها moteur neuf simple، المهم خيرات ربي. وين؟ لا ولا لا ذاك من سهل حبيبي. ايه مريك ورا هذه 28 البيع تاعها، هذه ب 28، هذه ما سموناش، هذه الميغان راه ما سموناش فيها. ربي يحفظكم ان شاء الله. اصبر يا شيخ، هذه شحال يا المعلم؟ هذه شحال؟ 110 110 لا توت 110 قال هو، قال احنا ما قلناش. خرج هذيك 405 بعد عاود دخلها هنا. سامبول هذه قال لك السبيغه ما فيهاش، فيها قرعه الغاز لا توت، الزقايق كاع فيها الباكيطات منا ومنا. ياه 122 مليون يا ربي يجيبها له. اشرب قهوة، اشرب قهوة. ورا بسكره يا بسكره، ورا بسكره. هلا حبيبي. والله راني ندري كنا قاصرين. أودع عليها معك عليا. والله كيما نقول لك والله. ورا مول المرسيدس ورا. غادي. الله يحفظك حبيبي. يا ترى قال مول المرسيدس. نديروا قهوة ونقعد نقصر والمختار والجماعة. ايه. اروح نقول نتفرج على القادة. اروح نشوف الخريده الزينة هذه. هاي خريده. هو دخلها. ورا. عادني كمان هذو نبدلك بالكاتسانكات، لا عندك زيادة نبدلك. زيادة. هي هو لازم تزيدها معاك. لا هذا تاع 2 ملايين كاتسانكات. ايوا كاتسانكات يا ابني، شوف كي دايرة، شوف كي دايرة. والله قال نعطيها لك، نعطيها لحبيبي. ليك هذه يا شيخ، الله يبارك. تبع معايا هو قال احنا ما قلناش. واش فيها موتور يا شيخ؟ افتح تشوف عليا الموتور. افتح طريش. جبت له الطارفه، طارفه طارفه الخيط. موتور زين. ال numéro واش راه يقول محكوك واش الحية؟ لا حاكينه هكذا. هذاك d'origine هكذا. بصح لا حكيتو. والله ما نعرف، المهم سهل. كيما كاين ingénieur يا راجل، كاين ingénieur ما كاش مشكل. إيه ما عليناش. السومه؟ السومه 45. 45 وفيها المساعدة. لازم تساعد اكيد كاع. وراك في بسكره. هيا بط اعطيني ال numéro حبيبي. 05 07 07 78 78 71 71 88 88 98 98. ولي اللور يا ابني. بسكره بعيدة. بعد الرجعة cinquième. quatre. quatrième والبطا كلش. هاي الدنيا كاع في ال quatre. هاي ربي يحفظكم ان شاء الله. وراه انسان هذا راه انسان. اشرب قهوة عادل هي. ربي يحفظك. السي الاخضر هنا عندنا 07 بسكره قال لكم 45 وساعدكم باين يساعدكم زين صح. اروحوا نرجعوا للشبوب والهبوب بعد هاك شوف ليك هذه ها ابني 90. اروح شوف اروح دروك تشوف يا ابني. شوف ها هذه 2005 شحال سوم عطاوك؟ عطاوك 92 مليون. على بالي راح تعلقوا دروك ما تعلقوش قصب رضك نكمل لكم. تعلقوا ما والو خويا، هو قال احنا ما قلناش، هو عطاو له 92 بصح نظيفة. هاي هذه بعدك شوف 2006. شوف بعد ذاك نعطيكم مقارنة يا عزيزي المشاهد. شوفوا كاين هذه خاوه، هما خاوه كاع كيف كيف. هاي فيها السبيقه، هاي 45 مليون 92 مليون عزيزي المشاهد. وانت قارن شوف est-ce que سبيقه زينة ولا شينه ولا كيفاه؟ ايه نظاف اللي حوس النظيف والفانتازيه ها نظيفة. ها اللي حوس السبيقه 45 بيناتهم نص 90 مليون. عزيزي المشاهد اشرب قهوة. شربتها. قول والله وجيزة تركت شوي راح تحاسبك. الشوي ذاك يجي ها شوي لازم يجي من 12 هي تشوي بصح زينة. البراد كذا كلش فيها الله يبارك. لا 38 وال 26 يكسبوا matériel نظيف شوية ينقوا شوية. هذيك براد كان عيطك تقلص. هاي قال لك تقلص. ما جملتش ما درنا. سما كون درت الفريشه تاع العيادة كون درتها هنا. الاخضر يا عزيزي الاخضر. ارواح ارواح الاغواطيه، شوف لي الاغواطيه. اروح خليني نشوف الاغواطيه هذه. ما فيهش الاغرو. 2012 105 سبيقه ما فيهاش الشيخ قال لك صح كامل. ما يا 105 بيع ياسر الشيخ الاخضر والله ياسر. الحساب الاخرى ماهيش. حاول نساعدوهم نحوهم شوية. نحوهم شوية. نعلم ايش نعلم رحمه على ابوي يا غافي كحلة 105 حبيبي. المهم هو قال احنا ما قلناش. عزيزي المشاهد تبع وخزر وشوف بعينك هذا واش كاين صح. لازم نكوبي وقير نعاود فيديو واحد اخر. ايه لا نعاود الفراي الاخر. اصبر ذاك نكوبي ونعاود لكم فيديو واحد اخر. ربي يحفظكم ان شاء الله. عزيزي المشاهد.